المرحلة الأولى من التصفيات من غني مع غسان انتهت. مشتركين كتار غادرونا. أبدا مش زعلان، مش هون وقفت الدنيا. ومشتركين بقيت الستارة عليهم وهن بقيوا. مني سوا. روح يا ملك. لتعرفوا أكثر عنهم وعن قصصهم تابعوا مرحلة النصف نهائيات من غني مع غسان. 3 بعد الأخبار على الجديد.